يا صحابي، يلا اشتركوا في القناة وشوفوا بقى المسابقة الجامدة دي واعملوا لايك. ايه ده؟ انا همشي ازاي؟ اتخبطت وهم عدوا زي العفاريت. هم عدوا. ها، ايوه امشي كده. واقف في النص كده. يا راسي يا راسي. هعمل ايه؟ ساعدوني يا صحابي. دي خبطت تاني، ساعدوني قولوا لي بقى. 1 2 3. خبطت. وقف هنا. مش نافع. ايوه. ساعدوني قولوا لي يلا بالراحه بالراحه. وقفت غلط يا دماغي. يا وشي عمالة اتضرب هنا وهنا. انا هكسب المسابقة دي. انا دلوقتي يا صحابي همشي بقى كده واروح واروح. ايوه كده ولد يا لعيب. ودي اتخبطت. يا لهوي يا ساتر يا رب. ايوه 1 2 3. وشي. كل شوية البنية تيجي في عيني. يلا استنى. العب بالراحة. ايوه اقف كده بالراحة. استنى استخبى في الباب ده. وادي الباب. طب بالراحة تاني. امشي بالراحة. اما اكسب ان شاء الله. اكسب في المسابقة دي. استعجلت. اقف هنا. يا غشوميتي يعني. اقف هنا في النص. ايوه امشي بقى. 1 2 يلا يا اصحابي قولولي شجعوني. قولولي يلا. اتخبطت. امشي زيهم بالراحة. اعمل ايه بس؟ عمالة اتخبط. اعمل ايه؟ ادعوني يا اصحابي. يانا. ايوه امشي. بالراحة. على حتة صغيرة جت في مناخيري. يا مناخيري. يا مناخيري. يا كل شوية تيجي في مناخيري اللعبة دي. بس انا بقى همشي لسه بقول همشي بالراحة واتخبطت. تدعولي ما اتخبطش المرة دي. ايوه انا هركز بقى. على طول في العمود كده في مناخيري. يا قفايا. انتوا بتضحكوا عليا. متضحكوش. مش عارف اعديها خالص. ايوه يا رب. شايف يا عم الازرق. اوعى الوحش ما تنحش. اوعى الوحش. يا مناخيري. انتوا مستقصدين مناخيري ليه؟ يا راسي كلها. يا نافوخي. يا نافوخي. يا يما. اي. أو. أو. امسك الزحليقة. الزحليقة دي جميلة قوي.
مالكش دعوة. ماليش احسدك وقعت عشان انت شرير.